انا شايله هم، اقول من اروح شلون بعد من يقفل الباب عليهن؟ هي هاي الحقيقه، صدقني، ودائما يقولون الحقيقة مرة، بس هي هاي الصراحه. توصد أبواب هذا الكرفان جيدا قبل خروجها خوفا على بناتها الشابات. أربع نساء بكرفان. اي والله، العالم كله يدري، هاي صار سنين. شلون مأمنين على نفسكم؟ شو اسوي؟ اقفل، والمنطقة هاي هم تعبانه، واني مرة وعندي يعني باعتبار ثلاثة بنات شابات، والعالم كلها تدري بيه، بس انا هنا. تقفلين الباب عليهم دائما؟ اقفل الباب، يجي قفل الكبرى، اخاف عليهن. اروح انا اجيب لهن اكل، انا اجيب لهن مي، انا مرات العالم تساعدني. لا، شو اسوي؟ هاي الصراحه، احكي لك اياها، مو عيب، مو عيب الصراحه، لان هذني الله يحاسبني عليهن. تصطدم وحدها مع عوائق الحياة بحثا عن قوتها. صعبة يعني. شلون عايشين حجي؟ ما عايشين. ما عايشين؟ ما عايشين، نضاق على نفسنا يوميا. يعني هسه لو اكو بس واحد شريف هيك يسمعني زين، بس يشوف حالي، يعني انا صاحبة حق، يعني بعد خلص العمر، ايش بقى بي؟ صار يعني من 2014 اللي هسه، يعني صعبة والله العظيم. بنات كبار اقفل عليهن، يعني شنو هيك؟ ليش كرفان؟ هذا كله كرفان، اي، منطقة صناعية. زين، تعبنا، ملينا، كل ما اروح وباكر وبعد شهر. لا، الناس تحترمني ويقارون علي، بس انا يعني بس اخاف على بنات. انا من حياتي ما تهمني، زين، لو عندي امكانية واي ما ابقى قاعدة هنا، بس انا شايله هم. احنا كنا ترى خطار بهاي الدنيا، انت شايف خطار يبقى؟ والدها شهيد، لا تزال تتنقل من دائرة إلى أخرى بحثا عن حقوقه المغيبة. انا ابويا شهيد، يعني زين، انا ليش اللي هسه يعني ما انطوني؟ ليش؟ اي، ما دا يعطونا حقنا. احنا سبع بنات، سبع خوات، زين، كل ما نروح بعد تعبنا. انا حتى كراوه ما عندي. زين، هسه انا عندي اثنين ثالث متوسط، هم يستحون طبعا، ما انتم شفتوهم، ما يقدرون يعني يطلعون الكاميرا، يستحون. زين، هسه انا حتى ما عندي يعني قرطاسيه اشتري لهم. زين، انا يعني وصلنا لهيك حال، يعني شلون ويا من على من اروح؟ كل ما نروح هاي المؤسسة مال الشهداء ملينا منها يوميا. هسه وقعونا اخر شيء. شنو عندكم بالشهداء؟ ابويا. أبوك شهيد؟ شهيد، اي. زين. زين، يعني وقعونا اخر شيء، قالوا يعني بعد ما لكم حق باعتبار انتم استلمتوا، بس انتظروا يعني تيجي الصكوك، ما اعرف شنو، وهمينا ماكو. زين، انا يعني تعبت مرة وحدي، يعني اروح اجيب مي اقفل، اخاف على بناتي، قابل اخليهن هن يطلعن يشتغلن، وحده مواليد 2002، وحده 15 سنه. زين، ومو على يومك ويوم ماكو، ما يخالف. تطالب بإنجاز معاملتها لانتشال بناتها من هذا الفقر المدقع. هواية راجعت، صار لي من 2014 أراجع، ملت روحي. زين، لا والله العظيم، وكل شيء له وجود وبالحاسبة. أريد بس واحد هسه، بس واحد يساعدني يعني. زين، يعني أنا أولى، يعني مو أقول لك ماكو وياي ناس، أكو ناس، بس أنا شنو ذنبي؟ ذنبي كوم لحم برقبتي. زين، غير إني أمانة، غير أنا أحافظ عليهن. يعني هسه هم يقبلون هيك نسوانهم، يقبلون هيك بناتهم؟ بتجاوبني انت ابني، ترى دا احكي وياك مو على مود والله انت التقيت بيا، وهاي يجوز رب العالمين جابك صدفة بطريقي، بس غير لها نهايه. زين، وهاي كليتها بديوان رب العالمين، ما يسوى دمهم اللي راح. مو صاير لو انا غلطانة. من بغداد، مصطفى لطيف، قناة الرشيد الفضائية.